الحمد لله لاول مرة تحصل انه نستطيع ندخل تلسكوب للمسجد الاقصى. طبعا واخذنا فقط، كانت ادخاله فقط عن طريق موافقة الاوقاف الاسلامية وعن طريق الاوقاف الاسلامية. اما بالنسبة للشرطة الاسرائيلية فحققت معي في البداية، ولكن الحمد لله تم اقناعهم انه هذا عن طريق الاوقاف الاسلامية. الحمد لله بحمد رب العالمين انه احنا استطعنا انه ندخله للمسجد الاقصى، واستطعنا رصد هلال شهر رمضان بوجود المفتي العام للديار المقدسة الشيخ محمد حسين. وطبعا تم اعلان شهر رمضان، تم اعلان شهر رمضان، وكل عام وانتم بخير. وطبعا هذا كانت سابقة لأول مرة بتحدث إنه إحنا نستطيع نرصد هلال شهر رمضان من خلال تلسكوب في المسجد الأقصى.